كابوس سوفيتي بمخالب نووية قاتلة تجوب الأعماق. قوة مخيفة قادرة على إبادة أسطول كامل بحاملات طائراته. أرهبت البحرية الأمريكية طوال فترة الحرب الباردة. مجرد ظهورها على شاشات أجهزة الرادار كان كفيل بنشر الرعب والهلع بين القادة والجنود. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك قصة غواصات القذافي، أخطر الأسلحة السوفيتية التي أرعبت البحرية الأمريكية. من بين أحلام الزعيم الليبي الراحل معمر القذافي الكثيرة امتلاك قوة عسكرية ترهب أعداءه وتحمي بلاده مترامية الأطراف، وقد بذل النظام جهودا كبيرة في هذا الاتجاه، وخاصة في فترة سبعينيات وثمانينيات القرن الماضي، وخصص الأموال الضخمة لشراء آلاف الدبابات ومئات من الطائرات الحربية بمختلف أنواعها، بما في ذلك القاذفات بعيدة المدى والسفن الحربية، بما في ذلك المخصصة للإنزال. أولى نظام القذافي أهمية خاصة للقوات البحرية لامتلاك ليبيا ساحلا طويل على البحر المتوسط يزيد عن 1800 كيلومتر، وبسبب سلسلة التوترات مع الولايات المتحدة وخشيته من تهديد الأسطول السادس الذراع الأمريكية في حوض المتوسط، شرع القذافي منذ فترة مبكرة في بناء قوة بحرية لا تقهر، وحاول دعمها بمختلف أنواع السفن والقوارب الصاروخية، واشترى أسلحة هامة من هذه الأنواع من فرنسا وإيطاليا، ثم اعتمد بشكل أكبر على الاتحاد السوفيتي لتحقيق هذا الحلم. قصة الغواصات الليبية. بدأ التعاون العسكري بين ليبيا والاتحاد السوفيتي في عام 1973، وأرسلت موسكو بين عامي 1973 و 1983 حوالي 500 من المستشارين العسكريين والمترجمين إلى ليبيا. ومع توسع التعاون العسكري بين البلدين تضاعف عدد هؤلاء الخبراء مع حصول ليبيا على معدات وأسلحة سوفيتية متنوعة حديثة. مشروع الغواصات الليبية بدأت قصته نهاية عام 1971 باجتماع بين قيادات في البحرية الليبية ومسؤولين في البحرية السوفيتية، إلا أنه انتهى بالفشل لعدم وجود خبراء في شؤون الغواصات في صفوف الوفد الليبي. حاول القذافي مجددا شراء غواصات من الاتحاد السوفيتي، وبالتحديد غواصات المشروع 641 التي كانت ترعب البحرية الأمريكية، وكللت المحاولة بالنجاح هذه المرة، حيث حصلت البحرية الليبية أول قطعة من 6 غواصات تعمل بالديزل في ديسمبر من عام 1977. والتحقت الغواصة التي أطلق عليها اسم بدر بالبحرية الليبية. تلتها غواصة الفاتح في فبراير من عام 1978، وغواصة أحد في مارس من عام 1978. وتلقى العشرات من البحارة الليبية دورات تدريبية في المؤسسات العسكرية السوفيتية. وبحلول عام 1983 حصلت ليبيا على 3 غواصات أخرى من نفس النوع، ليرتفع بذلك أسطول غواصاتها إلى 6 قطع حملت الأسماء التالية: بدر، الفاتح، أحد، المطرقة، خيبر، حنين. غواصات فوكستروت كلاس. غواصة سوفيتية نووية تعمل بالديزل، تعرف بالمشروع 641، ولدى الناتو باسم فوكستروت كلاس. كانت في يوم من الأيام عماد سلاح الغواصات الروسية، وكانت تفرض الوجود السوفيتي في المسطحات المائية في أعالي البحار وبمحاذاة السواحل الأمريكية والأوروبية. دخلت تلك الغواصة الخدمة في عام 1958، وتم بناء 74 غواصة بين عامي 57 و 83، وكان نصيب البحرية السوفيتية منها 58 قطعة، وانتقلت ملكيتها لاحقا لصالح البحرية الروسية حتى تقاعدها عام 2000. وخدمت الغواصة لدى كل من البحرية الأوكرانية والهندية والليبية والبولندية والكوبية. التسليح.
تتسلح غواصة فوكسترات كلاس ب10 أنابيب لإطلاق التوربيدات من عيار 533 ملم المضادة للسفن أو الغواصات. كانت أماكنهم 6 في المقدمة و4 في المؤخرة، وتستطيع الغواصة الواحدة حمل ما مجموعه 44 لغما بحرية و22 توربيد برؤوس تقليدية أو نووية. كان أخطرها التوربيد النووي السوفيتي T5 المزود برأس حربي وبقوة 10 كيلوطن. البدن والهيكل الخارجي. بلغ طول هذه الغواصة 91.3 متر وعرضها 7.5 متر، ووزنها عند الطفو 2983 طنا، فيما يبلغ الوزن عند الغوص 2515 طنا، وهي قادرة على الإبحار السطحي لمسافة 37,000 كيلومتر وتحت الماء لمسافة 20,000 كيلومتر، وتستطيع الغوص حتى عمق 280 متر كحد أقصى، وقادرة على الإبحار لمدة 90 يوما متواصلة بكامل طاقمها المكون من 78 فرد بين ضباط وجنود. الغواصة مجهزة ب3 محركات ديزل من نوع 37D، كل محرك بقوة 2000 حصان، إضافة إلى 3 محركات كهربائية، واحدة بقوة 2700 حصان من نوع PG-102 و2 بقوة 1350 حصان. هذا الكم من المحركات يدفع الغواصة بسرعة قصوى تصل إلى 30 كيلومتر في الساعة إبحارا سطحيا و17 كيلومتر في الساعة في حالة الغطس. خضعت الغواصات الليبية والهندية لإجراء بعض التعديلات لتتلائم الغواصة على الإبحار في البيئة الاستوائية، مع زيادة في أعداد مكيفات الهواء ومرافق المياه العذبة. الإلكترونيات وأجهزة الرصد. يتم تجهيز الغواصات الليبية برادار للمسح السطحي ورادار للاستطلاع من نوع ناكات، ومجمع سونار من نوع تولوما، والذي يزود بقية الأنظمة في الغواصة ببيانات الأهداف، بالإضافة لسونار آخر من نوع MG10M لكشف الضوضاء الناتجة عن الغواصات والقطع البحرية المعادية، وسونار من نوع وورلد M. التاريخ القتالي. خدمت تلك الغواصات لدى جميع الأساطيل السوفيتية لعدة عقود، وشهدت انتشارا واسعا في أنحاء من المحيط الأطلسي، في منطقة البحر الكاريبي، وفي المحيط الهادئ في مياه هاواي، وكانت عاملا رئيسيا في أول مواجهة بحرية بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. ففي العام 1962 قام الاتحاد السوفيتي بنشر 4 غواصات من هذا النوع حول المياه الكوبية، ويقال أن بعضها كانت مجهزة بتوربيدات برؤوس نووية، وكانت طرفا في أخطر حادثة خلال الحرب الباردة، وكادت أن تشعل حربا نووية بعد احتكاك عنيف مع البحرية الأمريكية خلال أزمة الصواريخ الكوبية. تمت مطاردة الغواصات من قبل البحرية الأمريكية، وتمت محاصرة 3 منها وإجبارها على الصعود بعد تحديد أماكنها وإطلاق قذائف في الأعماق، بينما تمكنت الرابعة من الهروب والخروج خارج المياه الكوبية والابتعاد عن السفن الأمريكية. وكذلك شكلت الغواصة الجزء الأكبر من قوة الغواصات السوفيتية في البحر الأبيض المتوسط في الستينيات والسبعينيات. خدمت هذه الغواصات لدى كل من البحرية الهندية بعدد 8 غواصات، والليبية 6 غواصات، والبولندية غواصتين، والكوبية 6 غواصات. وللمفارقة كان لدى أوكرانيا عدد من هذه الغواصات استعادها الروس لاحقا في عام 2014 أثناء غزو شبه جزيرة القرم. ما الذي جرى لغواصات القذافي؟ للأسف لم تتمكن طواقم الغواصات الليبية من التعامل مع هذا النوع من الأسلحة الحديثة والمتطورة وقتها، والتي تحتاج إلى عناية فائقة وقدرات عالية لتشغيلها وصيانتها، فبدأ الإهمال يدب إليها بعد 2 من الحصول عليها. كما أن أسطول الغواصات الليبية لم ينفذ مهمات بحرية حقيقية في المتوسط إلا نادرا، وبقيت هذه الغواصات بلا حراك في الموانئ الليبية يتآكلها الصدأ، 5 منها في موانئ شرق البلاد، وواحدة أرسلت مطلع التسعينيات إلى لاتفيا التابعة حينها للاتحاد السوفيتي لإجراء إصلاحات، وبقيت هناك بعد انحلاله. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، أخبرنا في التعليقات ما الدولة العربية التي تمتلك أقوى قوات بحرية الآن؟